التمرين اليوم كينتمي للدرس الأول الذي يتعلق بلي نومبغيال، وذكر بالنسبة للدروس الخاصة بالسيمستر الأول بشعبة رياضيات أولى جامعي. دونك كاين 4 ديال الدروس. الدرس الأول لي نومبغيال، الدرس الثاني لي سويت نيميريك، الدرس الثالث لي فونكسيون ريال دون فاريابل ريال، والدرس الرابع هو لي فونكسيون ديريفال. بالنسبة لهذا الدرس الأول اللي تم اللي فيه كاين ماجورون مينورون بورن سوبيريور بورن انفيريور، caractérisation de R par la propriété de la borne supérieure, propriété d'Archimède, partie entière, densité dans un intervalle de R, densité de Q dans R, approximation décimale d'un nombre réel. Donc قبل ما نبداو بالتمرين نذكروا بعض الاشياء. دونك عندنا هاد لاكسيوم ديلبيغ toute partie non vide majorée. إذا كانت majorée فهي admet une borne supérieure، وإذا كانت minorée elle admet une borne inférieure. وهذا لا borne supérieure ou bien la borne inférieure إذا وجدت فهي unique. دونك بالنسبة لألفا يديت une borne supérieure de A، نوتي ألفا كتساوي لنا سوب دو A سي سولمون سي مهما يكون إكس كينتمي لأ فإن إكس أصغر أو يساوي A، و A est un majorant parmi les majorants، يعني كاينين d'autres majorants، ولكن هذا ألفا هو le plus petit des majorants. Il existe une infinité عدد لا منتهي من لي majorants. دونك إيسي ألفا إذا كان عاود كيتوفر واحد الشرط آخر، إذا كان ألفا كينتمي ل A دونك فهاد ألفا كيتسمى لو ماكس دو A. بالنسبة لا بورن انفيريور دونك إيديت بيتا إيديت ان بورن انفيريور دو A سولمون سي مهما يكون إكس كينتمي ل A فإن بيتا أصغر أو تساوي إكس. بيتا إيتا مينورون، ولكن كاينة اون انفينيتي دو مينورون، وهاد بيتا هو لو بلو غران دو مينورون. وعاود لا توفر واحد الشرط، إلا كانت بيتا كتنتمي لهاد المجموعة أ و لابيل بيتا كتساوي لنا مين دو أ. بالنسبة لا سيتياسيون جيومتريك ديال هاد ديال لا بورن سوبيريور، دونك فعندنا أ ألفا فهي كتكون أكبر أو تساوي يوجد دونك من إكس، و إكس هو أكبر من ألفا موان إبسيلون. دونك يمكن نعبر عليها بالكتابة الآتية. دونك مهما يكون إبسيلون أكبر قطعا من زيرو فإنه يوجد واحد الإكس كينتمي لهاد المجموعة أ تلك دونك ألفا هذا لا بورن سوب لا سوب دو أ، دونك ألفا موان إبسيلون فهو أصغر قطعا من إكس، وهاد إكس أصغر أو تساوي ألفا. دونك هي هادي عبر عنها بالكتابة الآتية. مهما يكون إبسيلون أكبر من زيرو فإنه يوجد إكس كينتمي من أ، بحيث أ موان إبسيلون أصغر من إكس، و إكس أصغر أو يساوي أ. Donc A, si A a un plus grand élément A, alors A كيساوي سوب de A. نبداو مع التمرين. Donc soit A et B, deux parties non vides. Alors elles sont deux parties non vides de R. Montrer que si A et B sont majorées, alors الاتحاد ديالهم la réunion ديالهم est majorée. Donc هذا الجزء الأول من السؤال. et sup de A اتحاد B كيساوي لنا sup ديال sup de A et sup de B. دونك نبداو بالإجابة عن الأسئلة باستغلال المعطيات. دونك بالنسبة لعندنا A et B deux parties non vides sont deux parties non vides et majorées. دونك نستغلو التعريف. شفنا أن إذا كانت une partie non vide majorée donc il admet une borne supérieure. Alors de R donc soit donc A une partie non vide majorée donc soit alpha هو sup de A, le plus petit majorant de A, donc et bêta
كيساوي لنا سوب دو بي. دونك الآن سوا ام كيساوي لنا لو سوب، ناخدو ام نسميو ام لو سوب دو الفا اي بيتا. دونك إلا كان ام لو سوب ديال الفا و بيتا لو بلي غران إليمون فيهم، دونك فهاد ام اي à la fois majorant de A et de B. Donc, il a qu'un majorant de A et de B à la fois. Donc, de A اتحاد B. دونك بالتالي كنكون جاوبنا على هذا الجزء الأول من السؤال باستغلال المعطيات. دونك بالنسبة لا دوزيام بارتي لا كيسيون، دونك A سوب بين لنا سوب A اتحاد B كيساوي لنا سوب ديال سوب دو A و سوب دو B. هنا من التعريف اللي شفنا سابقا، إلا كانت دونك إلا كانت ألفا ولا بيتا، مثلا كانت ألفا بورن سوبيريور، فإنه يوجد أو مهما يكون إبسيلون أكبر قطعا من الزيرو، فإن هذا بالنسبة لبورن سوبيريور، فإنه يوجد واحد الإكس كينتمي لأ تيل كو ألفا، هذا لا بورن سوبيريور موان إبسيلون، فهي أصغر قطعا من إكس، و إكس أصغر أو يساوي هذا سوب دو أ. دونك بالنسبة هنا عندنا هاد المجموعة أ و بي سون يجو دي رول سيميتريك، يعني نقدر نعتبرو ألفا هو لو سوب دو أ اي دو بي، أو نقدر نعتبرو بيتا هو لو سوب دو أ اي دو بي. دونك حنا مثلا غناخدو on suppose par exemple que M كيساوي B، دونك بيتا عفوا. دونك يسوى إبسيلون، دونك سوا إبسيلون أكبر قطعا من الزيرو، دونك خدينا M كتساوي بيتا كتساوي سوب دو بي، دونك غنستغلو هاد التعريف هذا. دونك بيتا موان إبسيلون، بيتا موان إبسيلون فهي أصغر قطعا من إكغيك زيرو، أو يوجد واحد إكغيك زيرو. دونك دونك يوجد واحد إكغيك زيرو كينتمي لبي تيل كو بيتا موان إبسيلون، فهي أصغر قطعا من إكغيك زيرو، و إكغيك زيرو أصغر قطعا من بيتا. دو ومنه مهما يكون إبسيلون أكبر قطعا من الزيرو، فإنه يوجد واحد إكغيك زيرو كينتمي، لأن قلنا هذا بيتا هو لو سوب، افترضنا أنه هو لو سوب دو أ et de B، دونك سوب دو أ اتحاد بي، دونك إكغيك زيرو كينتمي ل أ اتحاد بي. دونك بيتا موان إبسيلون فهي أصغر قطعا من إكغيك زيرو، و إكغيك زيرو أصغر أو تساوي بيتا. دونك بيتا قلنا يساوي M، ce qui prouve que سوب دو أ اتحاد B كيساوي M كيساوي لو سوب، ضعنا M هو لو سوب دو A et le sup de B. نفس الطريقة يمكن أن نجيب عن الجزء الثاني من التمرين. دونك شكرا لكم، نلتقي مع تمارين أخرى في هذا الدرس. شكرا على المتابعة.